السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة يا ربي. مبروك عواشركم. اليوم البنات بغيت نحضر معكم البريوات بالخضار، بالبصله والكفته والفلفله. المهم درت دابا هنايا البصله كتشحر وكندير العطريه، درت شوية البزار، تحميره، الخرقوم، ملحة. المهم بغيتو ديروا شوية الهريسه ديروها على حسب اللي كيعزيز عليه الحار يدير الحرار. المهم صافي كنشحر في البصله تتنزل شوية وكندير الفلفله. المهم الفلفله اللي عندكم، الا عندكم فلفله حمراء خضراء، المهم انا هادشي اللي موفر عندي غير فلفله خضراء وبصله. المهم تنشحرهم تينزلوا. درت شوية خيزو حتى هي مزيانه، خيزو مع المهم اللي موفر عندكم الخضرة اللي كاينه غديروها وصافي. تشحر كلشي وغندير الكفتة حتى هي تشحر معاهم مع الخضرة وصافي بهاد الطريقة. دابا غادي نحط الكفتة. صافي ندير الكفتة كنحركها بالمعرفة، تتحرك مزيان مع هاد البصله والفلفله والخيزو. تتشحر مزيان الكفتة. وغادي ندير شعرية صينية اللي درت في الماء كنصفيها. المهم تتشحر الكفتة هي كنديروها في الاخر. صافي صفيتها من الماء وقطعتها وصافي غادي نحركها مع هاد الخضرة. المهم تيجيو زوينين هاد البريوات تاع الخضرة والكفته. بغيتي ديروا تاع الحوت، بغيتو المهم اللي الانسان اللي موفر عنده غيديرو. وصافي غادي نحطها تبرد. صافي غندير شي فرماج. المهم الا عندكم فرماج، درت فرماج مثلث هو كيجي في البريوات زوينين. المهم داك الفرماج مثلث كيجي في العمر كيجي زوين. صافي غادي نقطع طريفات ونحطو ونخلي تتبرد الحشوه. صافي كنحرك كلشي. المهم هاد الحشوه كتجي لذيذة. صافي قطعته. البنات شد الكاميرا غير واحد اليد كنصور وكن عنديش السيبوره تهرسات. وصافي كنسرح الورقة، كنقطع على كنتنيها وكنقطعها وكنديرها في البلاستيك باش الورقة ما دغيا تكون تتولي يابسة. كندهنها بالزيت. انا قلت لكم شاده التليفون بواحد اليد وكنصور وكنخدم بواحد اليد. وصافي وكنسرحهم، كنقطعهم على هذا الشكل، ما يكونوش عراض وما كيكونوش. وصافي بحال هكايا كنحط فيهم الحشوه ما وريت لكم. المهم كلشي كيعرف الطريقة كيفاش كيداروا البريوات. صافي كندير لهم بحال هذا الشكل. صافي كملتهم كاملين. دابا غادي نديرهم في الفران، نستفهم في اللاطه وغادي ندخلهم الفران. هذا هو الشكل النهائي. تنتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم هاد البريوات، راه ساهلين المهم بالمقادير بسيطة موجودين في الدار. وتنتمنى يعجبكم الفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوناش ديروا لايك والاشتراك في القناة، ديما يوصلكم الجديد. الى اللقاء.